يا عراق. شو ما تجاوبون؟ جرحك جرح عميق وانت مو نظر. شو تريد منا حتى نسوي لك؟ كل شيء لا تسوي، بس فوز اليوم. خلينا نرجع بلدنا مثل ما كان. كنت اروح اتعشى بالفلوجه وارجع يوميا. يا حبنا الاكبر نحبك اكثر. الله اكبر على اللي عاديهم، الله اكبر على اللي يقلل من شانكم، الله اكبر على اللي راد يأذيكم، الله اكبر على كل واحد راد يفرقكم، لان انتم الاصلاء مال العراق. نوقف حتى نبوسك النجمية. اذا انت حليم اليوم توفيني حتى انا اوفي بلدي. تريد توفي بلدك اليوم؟ مو تريد توفي بلدك؟ ارفع رايته عالية. زين؟ ارفع رايته عالية وقول له يا بلدي انا جايك. وهاي ان شاء الله الدموع دموع الفرح. ان شاء الله الله سبحانه وتعالى يرزقكم ويوفقكم ويعطيكم شرف الدفاع عن سمعة بلدكم. ربي لا تحرم العراقيين من الفرحة اليوم. ان شاء الله. ربي لا تفرح اعدائنا بينا. وذول الناس اللي حكوا عليكم البارحة اليوم لازم تدزونهم رسالة. النودي واليوم اقدامك الذهبية لازم تكون فولاذيه. شيل راسك لا تبكي. نحيي العراق. شلون نحيي العراق؟ حتى نسيت شلون نحيي العراق. يلا تهيأ، يلا طلع حالي وصدرك. طلعها. عاش.